اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه انا النهارده عايز اقول لكم سريعا على ان شاء الله انا هقعد اتفرغ شويه لعمل بروجرام خاص بميدليرن او برامج خاصه بميدليرن الفتره القادمه. يعني هديها وقت اكتر من وقتي وتركيز عليها، فانا محتاجكم هنا بقى المره دي انتوا تساعدوني تختاروا ايه التوبكس اللي انتوا تهمكم اكتر حاجه. فعشان ابقى عادل عملت ايه حاجه اسمها كوميونتي تاب، اللي هي بتسمى مشاركات. يعني في عندكم هتلاقوا في فيديوز لو بالعربي، وبعدها اللايف ستريم اللي هو البث المباشر، وبعدها ايه كلمه مشاركات او كوميونتي اللي هي مرسومه هي دي عندكم. ولو هننزل كده نعمل حواليها مربع هتلاقي دي، لو تدوسوا على كلمه كوميونتي دي او مشاركات عندنا هتلاقوا في ميدليرن في الصفحه دي السؤال اللي انا حاطه: which one of the following topics you would like or you want Dr. Tariq to do next. انتوا عايزين ايه؟ انا حاطط emergency medicine نعمل كورس ليها ونركز عليه، فانا هضطر افوكس عليها شويه حسب البرسنتج هيجي لي قد ايه. ميديكال ثيرابيوتكس في ناس عايزاه، هنشوف كام في المية. اليو اس ام لي ستيب 2 برنامج خاص بيها، واذر توبكس بقى براحتكم. يعني حد عاوز مثلا يعني طالما حاجه ريليتد للميديكال فيلدز، يعني الدرماتولوجي ممكن، بيدياتريكس ممكن كذا، فانتوا اللي في ايدكم بقى توجهوا بقى الاتجاه هنكون لمين اكتر. يعني هندي اهتمام بمين اكتر؟ emergency medicine, medical therapeutics, USM لي ستيب 2 ولا other topics؟ واكتبوها لنا في كومنت اي مربع تحت كده، تدوسوا عليه جنب السهم ده وتكتبوا الكومنت انتوا ايه الماده اللي عايزينها اكتر حاجه. يمكن كلينيكال ميديسن مثلا، يعني احنا ناقص لنا ايه شويه حاجات الكلينيكال ميديسن نكملها، الشيست، الجي اي تي، النيورولوجي، او واحد عاوز يكمل ليكتشرز النيورولوجي الى اخره. فاحنا هنشوف المعدل بصراحه وهنحكم على اساسه بالبرسنتج بيبان هنا اهوت. في الاخر اقول والله الغالبيه عايزه امرجنسي ميديسن، خلاص البروجرام الجاي يبقى الفوكس اساسا عندنا هتبقى على الامرجنسي ميديسن الى اخره. فادوني فكره كده انتوا عايزين ايه، رايكم ايه، وبس تدخلوا دوسوا على ايه كوميونتي ايه تاب دهيت، ودي السؤال هتلاقوه موجود، والكوميونتي تاب دهيت هي اللي ايه هتحدد لي الردود بتاعتكم، اللي هتحدد لي البروجرام الجاي ايه ان شاء الله. انتوا اتجاهكم ايه، تميلوا لايه، عشان نعمل لكم في الايه لما حاجه الغالبيه تكون عايزاها. وبرضه مش هنهمل الحاجات التانية، ولكن احنا بتكلم على انا بعمل الحاجه دي لوحدي تقريبا، يعني وقتي لازم اركزه ايه في اتجاه اكتر من الاخر. والى اللقاء ان شاء الله، واقول لكم نتيجه الايه الريزلت هنا الغالبيه عايزه ايه. بس ادخلوا ارجوكم دلوقتي على طول وقولوا لزمايلكم، عشان بس بيزد عليها كلامكم هتخذ قرارات معينه. فانتوا عايزين اكتر emergency medicine وميديكال ثيرابيوتكس يو لي ستيب 2 ولا other topics specify it واكتبوها لي. فكل واحد هيختار حاجه ونشوف ان شاء الله في الغالبيتكم عايزين ايه. واهلا بيكم دائما معانا في ميدليرن، والى لقاء قريب جدا. نقول لكم نتيجه البول ده اللي معمول على الكوميونتي تاب، بس دوسوا عليها وادخلوا عليه ادونا ايه رايكم على طول دلوقتي حالا، وقولوا لزمايلكم يا ريت لو امكن. شكرا جزيلا، باي باي.